الفنان الشرقي السروتي، عواشر مبروكه ورمضان كريم. السي الشرقي، كيفاش دوزتي اول نهار من رمضان؟ اولا السلام عليكم وتحية لكم تيلي بريس وتحية لجميع المشاهدين الاوفياء لهذا الموقع. كنتمناو ليه التوفيق والاستمرارية ان شاء الله. داز يعني يوم الحمد لله على كل حال، اليوم الاول في رمضان وما بقى والو، بقات 29 يوم هو مشى. خاصنا عا نصبروا شوية وصافي. فكنتمناو هذا رمضان هذا يدخل على جميع الامة الاسلامية بالخير والسلم والسلام، وكنتمناو من العلي القدير اي واحد في المستشفى مريض الله يشافيه، واي واحد مسجون الله يطلق سراحه، وكل واحد من هذا المنبر هذا موقع تيلي بريس كيتمنى شي حاجة تحقق ليه. رمضان مبارك سعيد على جميع المغاربة وجميع الامة الاسلامية. السي الشرقي، كاين شي اعمال في هذا رمضان؟ نعم، كاين اعمال، كاين سلسلة كوميدية بعنوان كتوقع في احسن العائلات، الدور ديال نويميره يوميا بعد الافطار. كاين كاميرا خفيه مشيتي فيها على القناة الثانيه. كاين شريط تلفزيوني كوميدي بعنوان خفه الرجل. كاين سهره الوفاء تكريما الملحن مولاي احمد العلوي عبد ربي، غيكون في التنشيط ديالها مع القناة الاولى. سهره مع القناة الثانية مسار تكريم الفنانين عاجل وفلان، كذلك فقره فكاهيه ان شاء الله. وكاين مسابقة ديال كوميديا غتكون على القناة الثانيه، العنوان ديالها يعني العنوان ديال المسابقة والله ما عقلت عليه. العنوان ديال المسابقه، مسابقة كوميديا غتكون في رمضان، وبعض الاعمال ان شاء الله اخرى. الشرقي، مسيره موفقه، مزيد من التالق ان شاء الله والنجاح، ومرة اخرى عواشر مبروكه ورمضان كريم. شكرا لكم وشكرا جميع المشاهدين، وكنتمناو من كل خفاف الظل على الجمهور الكريم ويقبلونا، ولا كنا غالطين يقولوا لنا راه في كاين الغلط، وحنا راه مازال كنتعلموا، هذه هي البدايه. وشكرا جزيلا وتبارك الله عليكم. معنا السي بوشعيب الحمراوي، الصحفي الكبير ديالنا والاستاذ. استاذ، كيفاش دوزت اول نهار في رمضان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للطاقم ديال تيلي بريس. بطبيعة الحال كنبغي في الاول نهني جميع المسلمين والمسلمات بهذا الشهر الفضيل، وكنبغي نهني على الخصوص جميع السليمانيات والسليمانيين، ولاد البلاد وبنات البلاد. بطبيعة الحال بحالي بحال جميع المغاربه، النهار الاول كان عادي، كان شوية الحرارة في الصباح، ولكن ما انتبهش لي انا شخصيا بحكم كان عندي شوية ديال الشغل مع البنية ديالي كدوز البكالوريا، donc بقيت كنديها ونجيبها في الصباح وفي العشيه. وبطبيعة الحال سي بوشعيب، اخيب حاجة غتوقع لك في رمضان شنو هي؟ واخيب حاجة بالنسبة لي انا بصراحة هي ملي كيطيح لي السكر. هذه هي اخيب حاجه. وما لاحظتيش ان الحريره هذا العام فيها البنه ديال الانتخابات؟ بالنسبة للحريره، اش غادي نقول لك، الاشكالية اللي عندنا في هذا البلاد هو ان كاين اشياء اللي هي متعلقه بما هو ديني خصنا نخليوها في ذاك الاتجاه ديال الديني. الحريره والقفه وهذاك الشيء راه ماشي راه ضروري خصهم يكونوا، لان الناس ولفوهم هذا الشيء. دابا حاجة واحده، الحريره ولا الانتخابات؟ وانا الحريره ما كناكلهاش. والانتخابات، اش غادي نقول لك، الانتخابات كنتمناها تنقى وتصفى وتعطينا شي وجوه جديده. سي بوشعيب، عواشر مبروكه ورمضان كريم، ومرحبا بك مرة اخرى على موقع تيلي بريس. الله يبارك فيك السي رشيد، ودمتم متالقين ان شاء الله. الله يحفظك استاذ، تحياتي. سي سليمان، الفنان المسرحي ديالنا والمخرج الكبير، رمضان كريم. كيفاش دوزتي اول نهار من رمضان؟ صايم. لا، دوزتي صايم، ولكن كيفاش دوزت الاجواء، كيفاش كانت؟ لا، الحمد لله، رمضان دائما كيجي بخيره، واليوم ان شاء الله كانت في صعوبة ديال الحراره، ما نكذبوش على الله. جاك الجوع ولا جاك العطش؟ لا لا، ما كان لا جوع لا والو. العطش كان العطش بحكم الحرارة ديال الشمس، وهذا مسألة. النهار داز impeccable. الحمد لله. الحمد لله. سي سليمان، عواشر مبروكه مرة اخرى. متتبعي تيليبريس، اليوم خرجنا نسولوا الناس كيفاش دوزوا النهار ديالهم الاول في رمضان. سي سعيد، الفنان الكوميدي ديالنا، عواشر مبروكه. علينا وعليك سي رشيد. اولا كنبغيو نباركوا لجميع المغاربة على هذا الشهر هذا، جميع المسلمين كاملين. والحمد لله ماشي اول رمضان غادي ندوزو، هو رمضانات كيدوزو. هو لا عرفتي كيفاش تبرمج النهار ديالك راه ما دوزتي اليوم نهار مزيان؟ والنهار مزيان. الا بغيتي نعاود لك، مثلا تصحرت، مشيت صليت الفجر، جيت نعست، فقت الصباح، مشيت للخدمه، جيت من الخدمة مع ديك 3. ما لقيتي حتى صعوبه؟ ما كاينش حتى شي صعوبه. جيت مع 3، هذيك 4:30، تكيت شويه، عاودت فقت عاوتاني، فطرت، مشيت صليت عاوتاني المغرب، جيت عاوتاني رجعت، مشيت عاوتاني للتراوح، العشاء، وداز النهار بخير. سي سعيد، رمضان كريم، ونتمنوا ان الشهر كله يدوز ان شاء الله بخير وعلى خير. سي عبد الله المصور ديالنا واللي كيدير لنا المونتاج، عواشر مبروكه، كيفاش جوزتي اول نهار؟ خويا، اول نهار كان شوية قاصح، ديما اول نهار تيكون قاصح. لقيتي صعوبة اليوم؟ لقينا صعوبه، فقنا مع ال 11 شويه. معاش نعستي عاوتاني؟ لا، نعست عاوتاني مع 2. لا، داز مزيان العموم؟ مزيان، بخير، الحمد لله، بخير. سي عبد الله، عواشر مبروك. الله يبارك فيك، الله يحفظك، شكرا. باش جيلالي، كيفاش جوزتي النهار الاول من رمضان؟ بخير. ما لقيتي حتى صعوبه؟ لا والو، مولف كي هذا الساعة العام جبيدو. العام جبيد وبخير. يا جبيدو مسكين محاول علينا. دوزتي نهار مزيان؟ بخير الحمد لله، ما كاين لا نعاس لا والو، ما كاين عام الصباح حتى العشيه. باش جيلالي، عواشر مبروك. الله يبارك فيك اخويا. سي جوكير الفنان الشعبي ديالنا، عواشر مبروكه ورمضان كريم، كيفاش جوزتي اول نهار في رمضان؟ اولا السلام عليكم، عواشر مبروكه، رمضان كريم على جميع المسلمين وعلى ساكنة مدينة بن سليمان. هو داز من اروع ايام، حيت اول نهار في رمضان ضحكنا فيه، لعبنا فيه كره مع ما الاصدقاء. كان حتى شي تعصب اليوم، ما كان تعصب؟ كاين حتى شي. ما طراك والو؟ لا، ما كاين حتى شي تعصب، الحمد. النهار داز مزيان؟ الحمد لله، النهار داز مزيان وحنا فرحانين بهذا الشهر، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة ولا جميع المسلمين، واللي عنده شي واحد مريض الله يشافيه، واللي عنده شي واحد مغرب الله يجيبه على خير، واللي عنده شي واحد عنده شي مشكل في السجن الله يطلق سراحه. وانا كنبغيو جميع المسلمين الله يسهل عليهم في هذا الشهر هذا. سي جوكر، عواشر مبروكه ورمضان كريم. الله يبارك فيك، وشكرا للجريده اللي كتتابعنا في السراء والضراء، وكنشكركم بزاف حيت معنا ومع الفنان، وتحية لكم. شكرا. السي عيسى المصور ديالنا، عواشر مبروكه. علينا وعليك. كيفاش دوزتي النهار الاول من رمضان؟ مزيان. مزيان، ما لقيتي حتى صعوبه؟ ما لقيت صعوبه، وفقت بكري، يعني واخا صليت الفجر هاد الناس وفقت بكري. كاين نهار مزيان؟ باك يعني مزيان الحمد لله. نتمنوا ان رمضان كله يدوز زوين، وعواشر مبروكه مرة اخرى. علينا وعليك، بارك الله فيك. ايوا، فين غادي؟ مرحبا بسي حسيكو، عواشر مبروكه، كيفاش دوزتي اول نهار من رمضان؟ الحمد لله، الحمد لله، دوزنا بالحريره والشباكيه باش ما عطا الله، الحمد. داز مزيان؟ لله داز، راه داز، داز. دينا شحال بقى؟ 29. السلام عليكم. صاحبي رشيد من الصباح هو كيدور على الناس وعلى الفنانة وكيسولهم كيفاش جاهم رمضان. با رشيد، كيفاش جاك رمضان انت؟ كيفاش دوزتي النهار الاولاني؟ اول حاجة عواشر مبروكه كل الامة الاسلامية مع المغفرة والثواب ان شاء الله. رمضان زوين الحمد لله، كنحمدوا الله ونشكروا بهذا الشهر اللي فيه كنتقربوا من الله، وهذه نعمه من عند الله، ما كنعتبرهاش انا شي حاجة ولا كنلقى فيه شي صعوبه. رمضان مزيان الحمد لله. واخا رمضان مزيان، انت دابا كيفاش كيجيك رمضان مع الناس اللي كيكملوا وانت واحد منهم؟ الله يعفو عليك، واني كيفاش كدوز النهار ديالك؟ كندوزو مزيان، ما دامت انا كنامن بالله وكنشوف ان هذا راه ركن، راه c'est normal غندوز دوز مزيان. انا ضد انه الواحد بسبب الكارو انه غيتقطع ولا شي حاجه، عادي عادي، هادشي عادي. اجي شي بعد انت كتسول فيا، راه انا اللي خاصني نسولك. اه بصح. سي ياسين، كيفاش دوزتي اول نهار في رمضان؟ كيفاش دوزت النهار الاولاني في رمضان؟ النهار الاولاني في رمضان نهار زوين، و30 يوم عظيم عند الله عز وجل، وفرصه نداركوا بزاف د الحويجات في حياتنا ونصحوا بزاف الاخطاء في حياتنا، وكنتمنى من الله عز وجل ما يجي يخرج رمضان ان شاء الله حتى تغفر الذنوب ديالنا ان شاء الله وترفع. دابا كيما درتي ليا انت وسولتيني وهذا، انا اليوم غنزيرك حتى انا وغنطلب منك واحد الطلب، طلب بسيط، واحد المقطع. انت فنان كبير ومنشد كبير، غتهديه للجمهور المغربي والجمهور الامة الاسلامية بمناسبة هذا الشهر العظيم. قبل ما نهدي هذا المقطوع هذه ان شاء الله، نبغي نقول رمضان مبارك سعيد على الاسرة ديال تيليبريس. الله يوفقكم في الاعمال ديالكم، والمدينتي مدينة بن سليمان والبلادي المغرب والامه الاسلامية كلها، وندعي مع الناس ديال البكالوريا، الله يوفقهم والله ييسر لهم. شنو غندير لكم؟ شنو غندير لكم؟ واخا. ليلي يا ليلي يا ليل. الله. يا ليلي يا ليلي يا ليل. سي ياسين، كنشكروك، و اعزائنا متتبعي تيليبريس، كنضربوا لكم موعد مع حلقة قادمة وموضوع اخر، ورمضان كريم وعواشر مبروكه، الى اللقاء. تبارك الله عليكم.